سلام سلام. اليوم في لو شابيتر دي غوسيت سامبل افيكاس اختاريت ندير لا غوسيت ديال البايا او بايلا كما كنعرفوها على بليبا. هاد لا غوسيت من طبيعه الحال الى ان بتيت هيستوار ديغيير اي دي ماتيس ا ريسبكتي. اللي بغيت نقول حنايا باغفوا كنعتقدوا بانه كاينين دي غوسيت اللي كيتصاوبوا بواحد الطريقه وفي الحقيقه هما كيتصاوبوا بطريقه كومبليتمون ديفيرونت. سي لو كا ديال هاد لا غوسيت هادي. دائما كنقولوا بانه البايا سي ان كلاسيك اسبانيول، كنديروا فيه لي فروي دو مير الحوت، وكنديروا فيه شي شويه ديال الخضره و اكسيتيرا. اللي بغيت نقول هو هاد لو بلا هذا هو جاي من لا ريجيون ديال فالونس اون اسبان، سي اكزاكت. و سي ان بلا شعبي كما كنقولوا حنايا، اللي يعني جاي من لا باز وبقى غادي شوي بشوي ولات عنده واحد الكاركتيرستيك انترناسيونال. وبالنسبه للمقادير اللي كنعتقدوا كاينين فيه سي با سا، كاين فيه مقادير اخرين كومبليتمون ديفيرونت اللي هما كيكاركتيريزيو لا ريجيون والطريقه ديال المعيشه في هذيك لا ريجيون في واحد ليبوك معينه. بلا ما نطول غادي ندوزو للمقادير والفيديو باش نصاوبوا لا غوسيت. بالنسبه للمقادير اللي غادي نستعملوا في لا بريباراسيون ديال البايا ديالنا هما هادو. كما كنشوفوا انايا عندي هنايا مواتي مواتي. النص الاولاني هو الدجاج، من طبيعه الحال محيد ليه الجلفه ديالو، سي تري امبورطون هاد لوبيراسيون هادي. والنص الثاني اللي هو اللحم ديال القنيه. بالنسبه للخضره عندي لوبيا خضراء، فول صغير، وقلوبه ديال القوق. بالنسبه لي زاغومات عندي غوماران سيك ولا يقدر يكون فخي، يعني سي لا ميم شوز، يعني اللي مطوفر، دو بابريكا ولا التحميله يعني فيمي دو بون كاليتي. عندي هنايا واحد شويه ديال الكولورون اليمونتير يعني نورمال، بيان سور الروز. وعندي هنايا واحد الدرس ديال الثومه اللي غادي نحكوه باش يدخل في لاباز ديال لاصوص من طبيعه الحال، والزعفران شعره. بالنسبه للزعفران شعره غادي نستعمل غير شي شويه، لانه كما كنعرفوا الزعفران شعره يلفي باش دير غير يعني غير كيلكو بوس راه كيكونتاجي لاتموسفير زعما ماشي يعني il faut faire attention حيت ابري كيعطيكم لو غو داك لو غو ديال جافيل، يعني غير شويه راه سيفيزون. و بور تيرميني عندي دو لا بيرود تومات. بالنسبه لي ما عندوش لا بيرود تومات ولا صوص تومات ولا ما كيعرفش يصاوبها، il suffit باش يحك واحد مطيشه موين وصافي، هادشي اللي كاين ماشي مشكل. اي بور تيرميني عندي هنايا ان بويون، حيت من طبيعه الحال الرز خصنا نمويوه. يعني سي فاسيل. درت الماء يعني حتى لهاد النيفو هذا بريسك. درت ورقه ديال سيدنا موسى، درت واحد الطرس ديال الثومه، ودرت لي زاغومات اللي كاينين في سميتو في لاباز ديال لا روسيت، بابريكا، شويه الكولورون، وواحد شويه ديال الغوماران. اي بور لو رابيل بيان سور، وحيت سي ميو نمويو بداكشي اللي كيكون المقادير ديالنا دو بريفيرونس. باردون، ودرت واحد النص ضما ديال الكنو بطبيعه الحال بور رونفورسي لو سي توجور سي توجور بيان. ايوا دابا بلا ما نطاطلو غادي ندوزو لا بريباراسيون. اوكي، اول مرحله غادي نبداو بها هي غادي نصوتيو لا بروتين ديالنا، سيتادير القنيه والدجاج. في لاصوتوز ديالتي سخنتها شويه، غادي نطلع شويه هاديه، سخنتها شويه وزدت عليها زيت العود دو بريفيرونس اكسترا ديال البيض، الا ما عندناش نديرو من الاحسن زيت عاديه. و سميتو لا كونتيتي هي انها كوفرات جميع لا سوبرفيسي ديال لاصوتوز ديالنا. هادي هي لا كونتيتي ديال الزيت. بطبيعه الحال كتبان كثيره دابا، ولكن غادي يجي الخضره، غادي يجي الروز، لان الروز كيابسوربي. يعني في الاخر ما غادي تزيد لينا حتى شي قطرين، يعني غادي يكون داكشي اكزاكت. يعني لو تروك هو انه الزيت تكوفري جميع لا سوبرفيسي، ماشي تكون عامره، وانما جوست تكوفري، يعني توصل لجميع الجوانب ديال لاصوتوز. صافي غادي نصوتيو لا بروتين ديالنا، غادي نديرو واحد شويه الملحه باش نطلعو لا طومبيراتور دغيا، و ميم طون ما يبقاش يطير علينا هذاك لوميديتي. صافي غادي نطلع العافيه وغادي نخليه بريسك يعني 10 مينوت.
في واحد العافيه شويه اللي مويان. اوكي، من بعد ما صفينا على البروتيين ديالنا كما كنشوفوا راه كنقلبوا على لا كولوراسيون ولا خصيصا نجمعوا مزيان. وهاد المنطقه اللي في القاع ديال التنجره سي تري امبورطون. ودابا يا سون زاتون غادي نزيدو الخضره ديالنا، نزيدو الخضره وهذاك الدرج ديال الثومه اللي قلنا غادي نحكوه، ما درتوش في الاول باش ما يتحرقش ليا. ودابا غادي نبرولونجيو يعني لا كويسون اون بروميير طون، يعني اون فادير واحد 6 دقائق اخرى. ودابا غادي نهبطو شويه العافيه ماشي كاع بزاف، يعني تولي بريسك مويان. في الاول بطبيعه الحال احتاجينا عافيه شويه طالعه باش يتانتيغرا كلشي، يعني 5 مينوت نعرضو الزوز. اوكي، من بعد ما الخضره ديالي يعني تصوطات وشربات الشرمونه كما كنقولوا، دابا غادي نبداو بلي زارونات. غادي نخلي واحد الكوبي كوم سا. غادي ندير شويه ديال البابريكا هنايا، شويه كما كتشوفوا، ندير واحد شويه ديال الزعفران. من الأحسن نديروه أسيك باش كيديجاجي هذاك الماكسيموم بوسيبل ديال الكولورون بيان سور حتى هو شويه، وكنطلع شويه العافيه باش يتجمر. جو دي بيان تجمر ماشي تحرق، يعني كيفاش كنعرفوا ما تحرقش؟ الوقيته فاش كيبدا كيعطي الريحه ديالو ديال الزعفران وديال التحميره وديال الكولورون، يعني راه سا باس ترو فيت. في هذا المومون هذا بالضبط باش يعطيني الريحه غادي نستوبي ليه لا كويسون ديالو ديال لا بيغ طوماط. صافي غادي نانتيغري كلشي طازه باش لومبيونس تكون انيفاتير. وفي هذا المومون هذا غادي ندير شويه ديال الغمومه هاد لا كونتيتي هادي. وكما قلنا في الاول يقدر يكون سيك يقدر يكون فخي، غير لا ديفيرونس بالنسبه للفخي كنديروه اونتي، كنديرو هذاك العرش اونتي، والوقيته فاش كنديرو الروز وقبل ما ندخلوه للفران يعني كنمويو كلشي كنحيدوه. يعني بالنسبه للسيك درنا هذيك لا كونتيتي منه ما يمكنناش نحيدوها، هذاك اللي درنا واحد لا كونتيتي صغيره بزاف. صافي غادي نقص شويه العافيه عاوتاني، العافيه دائما كنلعبو بها، غادي نقص شويه العافيه. سون زاتون غادي نزيد الرز. غير جينيرال بالنسبه للرز سي 100 غرام بور بيرسون. هاد الكوب هذايا معبور ديجا معبور فيه 200 غرام. وغادي نزيد هادوك لي بيتي زابا ديال الرقميه هنايا اكوتي، ما درتهمش في الاول باش ما يطيبوش بزاف ويكونوا وينشفوا. صافي دابا جو ميلونج باش الروز يشرب الشرموله ديالو كومبليتمون. جوست بور انفو بالنسبه لسميتو لهاد لا غوسيت ديال البايا بالنتيانا، هاد ليكور ديال القلوبه ديال القوق في لا غوسيت كلاسيك ما كيدخلوش فيها، ولكن كاينين دي فيرسيون في لا ميم ريجيون اللي كيديروا القلوبه ديال القوق. انا جيم بيان داكشي باش درتهم حافظت عليها. وبالنسبه للفول هما ما كيديروش فول، كيديروا واحد النوع ديال الفريخول كيتسمى غاروفون، يعني هو من لا فامي ديال اللوبيات، يعني اللوبيا القاصحه ولا حيت كاين اللوبيات راه كاينين انواع، كاين بالنسبه للقاصحه كاينه البيضاء المويان الصغيره، وكاين هذوك الكحله، وكاين المارون اللي كيجيو من الامريك اللاتين. ولكن ما عليناش، ليسونسيال هو انه لا غوسيت ديال الطايه ماشي كيف كنعرفوها حنا نورمالمون كما قلنا في الفيديو ديال التقديم. دائما كيمشي عقلنا البايير خص يكون فيها لي فخو دو مير، ويكون فيها الدجاج، ويكون فيها كذا، ويكون فيها
يكون فيها الخضره، يعني تكون فيها خضره بحال هذه، ولكن ماشي هذه الخضره اللي كنديرو هذيك الخضره ديال كنديرو مطيشه وكنديرو لي بوغون سواء خضر ولا حمر ولا صفر. وبالنسبه لينا هذيك سي بايا. ولكن بالنسبه لا غوسيت غاسترو كلاسيك سي با سا. حيت بالنسبه لينا بحال بالنسبه لينا حنايا مثلا شي غوسيت ديال طنجيه ولا طاجين مدربل ولا جو سي با موا، كلشي تيسمعو وكل واحد كيديرو بالطريقه ديالو، يعني هذا الامر لا يستقيم. نقدروا نسميوها كاينين هذوك لي فيرسيون ديال البايات بالماريسكو، يعني بلي فخوي دو مير، ولكن ما كنسميوهمش بايا، كنسميوهم روز ديال لي كروفيت، الروز ديال لومار، الروز ديال جو سي با كوا، ولكن ما كنسميوهش بايا. حيت بايا كترجع لسميتو لا ريجيون ديالها، ديال لا ريجيون ديال فالونس في الاسبان. بحال بالنسبه للطنجيه مثلا في المغرب، اي واحد يمكن ليه صوبه، ولكن دائما هي تتنسب للمنطقه ديال مراكش. بحال دوطخ طاجين بحال المروزيه ولا شي حاجه، كل منطقه عندها السمعه ديالها. وبطبيعه الحال كلشي المناطق كيمكن لهم يعني يبريباريو نفس لا بريباراسيون بالطريقه ديالهم ولا سميتو، ولكن دائما كتبقى هذيك الحيتيه الثقافيه التاريخيه ديما لاصقه لواحد لا ريجيون بالضبط. ايوا صافي دابا هي من بعد غادي دوز يعني 2 3 مينوت دو بلوس ناقصين العافيه باش يشربوا سميتو الشرموله ديالو. غادي نمويو بالبويون ديالنا. اوكي، ودابا من بعد ما الروز ديالنا شرب الشرموله ديالو كومبليتمون، غنطلع شويه العافيه طوب وغادي نمويو. جينيرالمون في الروز دائما كنديروا واحد العبار ديال الروز وجوج ديال الماء. مي بون انايا بالاكسبيريونس عارف تقريبا المقادير. ولا ما كنعرفوش هاد لا ميثود هادي، يعني يسوفي باش الروز نغطيوه كومبليتمون بريسك، ولكن يبقى تيبان. وفي هاد الوقيته هادي بالضبط كنطلع العافيه ماكسيموم، كنطلع العافيه ماكسيموم لمده 5 دقائق، يعني عافيه مجهده وطوب. كنحركوه شويه بطبيعه الحال، حيت من بعد ما خصناش باقي نحركوه، كنحركوه شويه باش تانتيغرا هادوك سميتو. وكنغيبتو فيه شويه الملح، انايا عرفت تقريبا شحال غادي يخصو، حيت درت واحد شويه في الاول وهاد الكونتيتي ديالها. الا كما لاحظتوا ما درتش في سميتو، ما درتش البزار، انه البزار ما كيكونش فيها. هذا من ضمن الحاجات اللي كنعتقدوا بانه كاين في هاد لاغوسيت، ولكن هو ما تيكونش فيها، تكون فيها الملح جوست باش ما يماسكيش لينا هادوك لي سافور اللي كاينين، وتيكون لو غو يعني نوتر. كل حاجه كيكون عندها المذاق ديالها بروبريي ديالها. صافي كما قلنا 5 دقائق عافيه مجهده بزاف اوطوب، وكندخلوه للفران 4 ساعات. هادشي الا بغينا ندخلوه للفران. الا ما عندناش فران او ما بغيناش ندخلوه للفران، كاينه ميثود اخرى، كنديروه عافيه مجهده 10 دقائق وكنقصوا العافيه في المينيموم، جو دي بيان مينيموم 10 دقائق اخرى، والريزولتا سي لو ميم. بطبيعه الحال انايا جو بريفير الفران، حيت من بعد كيعطي واحد لاسبي كاراميليزي من الفوق. هذاك بالنسبه لي انايا سي طوب. صافي كما كنشوفوا هانتوما ما باقيش كنقدروا ندخلوا ليه لاهلوش، حيت صافي انتيغرا كلشي كي تنقولوا حنايا اللي عطى الله عطاه. اللي بغينا نحركوه كنحركوه غير من هاد الجناب هادو. صافي الوقيته فاش تيبان لينا بين صافي راه بدا كينكح وداكشي، هذه هي الوقيته فاش كندخلوا للفران سون زطون. صافي دابا غادي نطفي العافيه ديالي وغادي ندخلو الفران. كما قلنا في الفران 4 ساعات وقبل 5 دقائق فوق العافيه مجهده. خارج الفران 10 دقائق في عافيه مجهده، و10 دقائق في عافيه مهيله بزاف. يلا نشوفوا الفيديو الثاني والريزولتا فينال.
اوكي، قبل ما ندوزو للريزولتا فينال، انه الروز ديالي باقي ليه تقريبا 5 دقائق ويخرج. غادي نهضروا شويه على لاكومبانيمون ديال الروز. جرات العاده بانه الروز بايا كي اكومباني توجور افيك اون صوص اليولي. لا صوص اليولي سي تو سامبل مايونيز بالمذاق ديال الثومه. يعني تو سامبل، كنقبطوا كاس مثلا بحال هذا وكنهرسوا فيه بيضه اونتي، وكنديروا الدوبل ديال الزيت ديال البيضه. كيفاش؟ نورمالمون البيض كيعبر ما بين 40 50 غرام. كنديروا الدوبل، يعني كنديروا 100 غرام ديال الزيت سيتو. وكنديروا الميكسور ديالنا، كنديروا واحد الطرس ديال الثومه صغيور ولا نص، يعني ماشي بزاف، ما خصهاش تكون تاني برابا. نديروا واحد شويه ديال الثومه، شويه ديال الملحه، اي كيلكو غوت ديال الحامض. يوم ميكس لو تو. في الاول بطبيعه الحال ما كنهزوش الموس ديال الباتور ديالنا، كنبقاو كنطربو وما كنهزوش حتى تتبان لينا بانه لاصوص راه بدات كتيمولسيونا، وكنبداو كنهزو هكا بهاد لي موفمون هادو لاتيرو باش كتولي كريم 100%. ومن وراها صافي خصنا انجكتيو ليها شويه ديال الهواء ديال الليغ وصافي. هو المايونيز ديالنا راه واجده. وبطبيعه الحال الا بغينا كونتيتي كثيره كنزيدو الزيت سيتو. اوكي، دازت 4 ساعات ديالنا. غادي نخرجوا الروز ديالنا من الفران ونشوفوا النتيجه. غادي نطفي في الاول هو الفران. اي فوالا لاسبي ديال البايه ديالنا سي سا. كنشفناه ها هو كي كنسمعوا هذاك الصوت ديال القاع ديال الطنجره، هذاك يعني بانه ما بقاش ليكيد، يعني كلشي تكونسونطرا. كاين واحد البتي تروك باش نعرفوا بانه راه درنا كلشي مزيان. نورمالمون هاد لو غران الفوقاني، هذا الروز الفوقاني كيكون غالبا مازال ما طايبش، تيكون الدنتي. سي بيان، سي ان بون سين. الا كان هذا الفوقاني معجن، سيتادير بانه راه درنا المويمون كتر والروز ديالنا طاب بزاف. في هذا المومون هذا شنو هي اول حاجه كنديرو؟ يعني سون ريان توشي كنغطيو الروز ديالنا سواء بواحد الطوبشون ولا بشي غطاء بحال هذا باغ اكزومبل، وكنتسناو 5 مينوت. هاد 5 مينوت دو روبو سي تري امبورطون في البايا، كتخلي بانه هذاك الروز اللي مازال ما طابش كيطيب. ومن وراها بطبيعه الحال قبل ما نسربيوها كنحركو بالمعلقه الفوق والتحت، باش الا بقات شي حبه ولا جوج ما وصلهاش الطياب كطيب، حيت كي تنقولوا حنايا اليها بوان، يعني الدنتي. صافي 5 دقائق وندوزو للطريساج. اوكي، لو ريزولتا فينال ابري 5 مينوت دو روبو سي سا. كلشي في بلاصتو. تا دوك لي غران ترونسبارون اللي كانوا ديال الروز ما بقاوش كيبانو ترونسبارون، صافي الطياب وصل لكلشي. اي بيان سور بور فينير لا بتيت توش ماجيك، واحد شويه ديال زيت العود اكرو من الفوق، شويه ديال الحامض، وبطبيعه الحال اليولي ديالنا. بحال بالنسبه لينا حنايا مثلا لقيت فاش كاين هذيك لا تراديسيون ديال العاده ديال فاش ناكلو سكسو تنأكومبانيو بلو بتي لي. صافي ريزولتا فينال سي سا. جيسبر بانه لا روسيت راه سهله وجربوها. بون ابيتي. قبل ما نقولوا بسلامه، جيسبر بيان بانه لا روسيت اليوم الي فريمون سامبل افيكاس وجربوها، الي فريمون اكسترا. يعني كما شفنا راه ما فيهاش شي مقادير كثيره، وطريقه السوفي باش نحترموها شي شويه لي زيتاب اللي شفنا في الفيديو بليز او موان، والريزولتا كيطلع اكسترا. يلا تشاو، على بروشين.